بتشرفنا استاذ جوران باي وقت تجي، اهلا وسهلا فيك مطعم مندلي. اليوم نحن بمطعم المندلي بمدينة روما. خلينا نجرب مقيم المطعم. تفضل. مثل ما شفتوا بالعنوان، بوفيه كامل بس ب 15 يورو. ببلش البوفيه من الساعة 1 الظهر لحتى الساعة 1 بعد منتصف الليل. إذا جيتوا قبل الإفطار ممكن تجوا أي ساعة، ما في داعي للحجز. وقت الإفطار لازم تكونوا حاجزين مسبقا، سواء عن طريق الهاتف أو عن طريق الرسائل الموجودة على جوجل. الأسعار من 4 ل 8 سنين ب 5 يورو، من 9 ل 12 ب 10، فوق 12 ب 15 يورو. طبعا في كتير أصناف للمقبلات وللسلطات، في الأكلات كتير، يعني في وجبات ما لحقت أصورها. بعرف إنه رح يصير في ضغط بالمكان، فما في إمكانية إني أصور. في أكلات جابوها ما لحقت أصورها للأمانة. بتشرفنا استاذ جوران باي وقت تجي.